أنا أدعو لكم بما كان يدعو به سيدنا النبهان رضي الله تعالى عنه. كان يدعو بالصلاح لأمة محمد وبتفريج الكروب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع الكرب والشدائد عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر كسر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ردنا إلى ديننا دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر المسلمين واكسر الكافرين أعداءك أعداء الدين يا ذا القوة المتين. اللهم ارزقنا اتباع نبينا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأقوال والأفعال والأحوال والأخلاق، واجعله يا ربنا روحا لذاتنا من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.